السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، كلشي مزيان؟ نتمنى كلكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة، ونهار جديد وفيديو جديد. كنتمنى البنات الفيديو هذا النهار يعجبكم. هذا النهار غادي نصايب ال galette. صراحة ال galette كيجي زوين ومقادير بساطين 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 بزاف. المهم البنات، انا نوريكم كيفاش جا ال galette. جا البنات فن، جا غزال، جا غزال يا البنات، وكنتمنى انكم تجربوه. المهم انا غادي نوريكم راه جاهز. المهم البنات، ال galette ها هو، صراحة كيجي غزال غزال غزال، وكنتمنى البنات تجربوه، راه كيجي خطير وكيجي ساهل. المهم البنات، ندوز ونشارك حداكم الفيديو والطريقة كيفاش كنصايبوه. هنايا البنات غادي نحتاج القصيعه فاش غادي نخلط. عندي هنايا جوج معالق ديال العسل، عندي هنايا الملحه، عندي هنايا كاس صغير ديال سنيد ديال الزيت، عندي نص كاس ديال سنيده، عندي هنايا جوج بيضات، عندي ليمونه اللي غادي نحك القشرة ديالها، عندي وحده ديال الفانيليا، وعندي جوج خمارات ديال الحلوة، عندي هنايا الطحين صافي، هنايا اللاطه اللي غادي ندير فيها، والحكاكه باش غادي نحك الليمونه صافي. هادشي اللي غادي نحتاج البنات في هاد ال galette. راه كيجي غزال، كيجي هشيش، وراه كيوجد دغيا دغيا، ماشي ما دغيا كتوجديه. المهم غنبداو على بركة الله، بسم الله. صافي البنات، المهم هنايا غادي ندوز، غادي ندير جوج بيضات هما الاولى، بسم الله. غادي ندير واحد الفانيليا هي دابا، غادي ندير كاس ديال الزيت اللي صغير ماشي كبير، كاس هي، غادي ندير نص كاس ديال سنيده، غادي ندير هاد جوج معالق ديال العسل. اللي ما عندوش العسل يدير ال confiture، ماشي مشكل. صافي، عندي واحد الرشيشه ديال الملحة. غادي ندوز، غادي نحك القشرة ديال الليمون، هي القشرة ديالها البنات، ما غاديش نوصل كاع لداك الابيض، هي القشرة من فوق، راه كيجي الليمون زوين فيها، كيعطيها واحد النكهة ديال الحامض واعرة. صافي البنات، دابا غادي ندوز نخلط هذا الشيء. عندي القصعه هي صغيرة، غنخلط هذا الشيء مزيان. البنات راه حتى الوليدات الصغار كيحماقوا على هاد ال galette، وكيجي بنين، كيجي زويون. البنات دابا غادي ندوز، غادي نبدا ندير الطحين. الطحين غادي نبقى ندير شوية بشوية، ما غاديش ندير في مرة. وغادي ندير مع الطحين غادي ندير الخمارات، غادي ندير جوج صافي، وغادي نبدا نجمع في العجينة ديالي. صافي نبدا نجمع في العجينة، حيت خاصها العجينة تجي خفيفة، ما تجيش قاصحة وما تجيش عاوتاني جارية، تجي هي هذيك، تجي خفيفة باش كيجي من الداخل كيجي هشيش. صافي كنمشي بحال هكا، كندير الطحين هي بشوية بشوية، ندير الطحين هي بشوية بشوية على ما يتجمع لي الخليط. البنات شتي العجينة كي كتجي، ها العجينة راها كتجي خفيفة وماشي خفيفة بزاف عاوتاني، وماشي قاصحة، كتجي رطبه، كتجي غزاله. صافي دابا غادي ندوز، غادي نكورهم، غادي نديرهم في اللاطه وغادي ندخلهم للفران. غادي ندوز، غادي ندير واحد شوية في الزيت، غير واحد شوية، بسم الله. صافي غادي نبدا نكورهم، غادي نكورهم على حسب يجيو قد قد، وغادي نتكي عليهم واحد شوية باش ما كيجيوش. صافي كنقادهم هنايا مع الجناب، صافي كنحطهم. وغادي نمشي بهذه الطريقة. غادي نمشي البنات بهذه الطريقة تنكمل الكاليط كله. هانتوما البنات غنمشي بهذه الطريقة. غادي نبعدهم البنات شوية حيت مازال غادي نتفخوا. اللي بغى يديرهم كبار، اللي بغى يديرهم كبار يديرهم كبار. انا كندير على هذا القد هذا بركة، مع كيزيدوا يتنفخوا في الفرن كيجيو هما هادوك. ضروري البنات ما تكيو عليهم شي واحد شوية باش ما كيجيوش قاصحين عاوتاني من داخل معجنين. صافي غادي نمشي بهذه الطريقة هذه تنكمل هذه العجينة. واللي بغى البنات مثلا كيكونوا تبارك الله بزاف بهم في الدار double المقادير، يعني في عوض بيضة غادي ديروا جوج، الا الخماره اللي ما دوبلوهاش، حيت الخماره كتبقى هي البنات، ماشي ضروري عاد دوبل الخماره. وراهي هذا الشيء البنات وراه كيعطي واحد الكمية، كيعطي واحد الكمية كبيرة، هانتوما غادي تشوفوا. ضروري ما تجيش العجينة قاصحة، تجي بحال هكا جربه باش كتساعدك حتى على فاش كتكوريها بحال هكا. نشد لكم مزيان. كيف قلت لكم البنات الا ما كانش عندكم العسل ديروا غير ال confiture ديال المشماش، راه حتى هو كتجي به زوينة. صافي نمشي بهاد الطريقة. صافي البنات انا نكمل ونرجع معكم باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف. صافي البنات هنايا غادي ندوز، غادي ندير بيضة كاملة مع معلقه ديال الحليب، معلقه ديال الحليب وبيضه كاملة، وغادي ندير واحد شوية ديال القهوة ديال نسكافيه. صافي غادي نطرب هذا الشيء مزيان، غنطرب البنات هذا الشيء مزيان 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 باش كيعطي واحد اللوين غزال. انا ما درتش الصفر بوحدو، انا درت البيضة كاملة. صافي غادي نلاقو مزيان هذا. صافي البنات دابا غادي ندوز، غادي ندهنهم مزيان. غادي ندهنهم مزيان. نمشي معاهم بهذه الطريقة. البنات غادي نمشي هكا تنساليهم كاملين. راه بقات لي واحد شوية ديال العجينة غادي نديرها في واحد اللاطه ديال شي هذيك ديال ديك الاخرى ديال الزاج، غادي نديرها فيها حيت ما بقاتليش بزاف، بقات لي واحد شوية باش نديرها في لاطه كبيرة. وهاد النسكافيه البنات على حسب اللوين ما كيجي زوين حتى ديك العسل راه صافي. بعد ما كملتهم هكا غادي ندوز غادي نشرطهم بحال هكا، هي من فوق البنات ماشي ضروري بحال هكا. صافي نمشي معاهم بحال هكا. البنات انا راني ما شعلتش على الفران، هاد الكاليط هذا ديما انا كنديرو كنحشي في الفران والفران بارد. كاين اللي كيديروا الفران سخون، انا لا كنديرو الفران بارد وكنقصدو، يعني كندير 160 درجه ما كنديرش 180. صافي بحال هكا. هانتوما البنات صافي دابا غادي ندخلهم الفران. البنات هاد شوية اللي بقى لي غادي نديروه في هاد الزاجه هادي، غادي نديروه في هاد الزاجه. غادي نديرهم صغيورين. شي البنات شحال كيطيح الكمية تبارك الله، راه هاد الكمية هذه محاره، الا دوبلتوها راه كيجي تبارك الله بزاف. صافي غادي نصايبهم في هاد اللاطه. هنا جاو 9 ديال الحبات، ها هما جاو هما هادوك في هادي، ما بغيتش ندير في اللاطه كبيرة. ما غاديش ندهنهم دابا حتى نخرج الاخرين ونجي ندخل، وعاد ندخل هادو تيطيبوا الاخرين، عاد ندخل هادو للفران، عاد ندهنهم وندخلهم. ما بغيتش ندهنهم دابا. الكاليط ها هو وجد، خرجته من الفران. هادو داك الحبيبات اللي بقاو صراحة راه كيجي غزال، وها نتوما كتشوفوا اللوين ديالو. المهم دابا غادي ندوز غادي نستفهم هنايا، ندوز غادي نستفهم هنايا. بسم الله. شوفوا البنات كي ها نتوما. صافي ندوز نستفهم هنايا. هادو البنات درتهم صغيورين.